هو ملي نجيو نخطبوا بنتكم وتقول لكم الوالدة اودي راه شتها في العرس ديالها فلان في القاعة وعجباتني وقلت هاد البنت ما يديها غير الكتكوت ولدي، وتقولوا لينا واخا مرحبا ان شاء الله حنا نتذاكروا ونجاوبكم باللي كان. راه من حقكم ديروا المداوله وتسولوا حتى لهنا، ما كاين حتى شي مشكل. المشكل كاين في انه امي قايله لكم شايفه بنتكم في القاعة في العرس، ما شايفاها في التراوح، ما شايفاها في المناسك ديال العمرة، ما شايفاها في المناسك ديال الحج، شايفاها في العرس في القاعة. اش في القاعة؟ ها كايمه ها كايمانو. وتمشي وانا تسولوا عليا الفقيه ديال الجامع، احكا واش كيصلي الفجر في الوقت، احكا واش كيصلي في الجامع ولا في الدار. الا بغيتو تسولوا سولوا على امي ماشي عليا انا. المعنى.